كي دايره الامور؟ الصحه لاباس؟ نتمنىكم تكونوا دائما لاباس وبصحه جيده ان شاء الله. Salut les filles, j'espère que vous allez bien et que vous soyez en bonne forme ان شاء الله et en bonne santé. البنات اليوم جبت لكم وصفه سهله للتحضير ورائعه كيبغيوها الاطفال ويبغوها الناس كبار، تشربوها مع اتاي وقهوه. هي هائله البنات وما كتحتاجوش فيها بزاف تاع لي زانغريديون. Les filles, aujourd'hui je suis venue avec une nouvelle recette. C'est une recette vraiment facile à réaliser qui demande peu d'ingrédients et que les enfants adorent. C'est les galettes les filles, les galettes au miel. البنات اليوم جبت لكم الوصفه ديالي هي الغاليت بالعسل ان شاء الله. تابعوا معنا على بركه الله نوريكم. بون الغزالات، المقادير اللي غادي نحتاجها هما بونيفي لي زانغريديون دونت اون اورا بوزوان بور نوتر ريسيت qui sont là. دونك غادي نحتاجو 2 œufs بلس ان بلان. عندي هنايا 2 بيضات وبيض البيض. عندي هنايا 2 كويير 2 غروس كويير دو ميل، 2 معالق كبار ديال العسل. عندي هنايا فلور دورانجي، شويه ديال فلور دورانجي ماء الزهر. عندي كاس ديال العنبه ديال الزيت، ان فيغ دويل. عندي كاس ديال العنبه ديال السكر، ان فيغ دو سكر. عندي ان ساشي دو لوفور و ان ساشي دو سكر فانيي البنات. عندي هنايا ان بول دو فارين. وغادي نحتاج هذا البول باش نديرو لا بريباراسيون ديالنا. والصفر ديال البيض البنات على بركه الله نبداو لا بريباراسيون ديالنا. بوني في اون فا كومونسي نوتر بريباراسيون ان شاء الله. غادي نديرو لي زو البيض كما قلت لكم. عندي 2 بيضات وبيض بيضه. عندي 2 زو اي ان بلان. غادي نزيد عليه الماء الزهر فلور دورانجي، وغادي نزيد عليه البنات السكر فاني. المهم البنات راني درت السكر فاني ديالي. جي راجوتي مون ساشي دو سكر فاني. جو في ميلونجي. وغادي نزيد لي في العسل ديالي. جو في راجوتي لو ميل لي 2 غروس كويير دو ميل. غادي نزيد 2 المعالق كبار ديال العسل. العسل هو الاساسي ديال هاد لا غوسيت. فوالا. وغادي نخلطو كلشي. ساهله البنات وفي الصحه تحضروها ورائعه. ذوقوا غادي تجربوها وتردوا عليا الضيف ان شاء الله. غادي نزيد الكاس ديال الزيت، ان فيغ دويل. ديروها للضياف ديال الغفله ولا اي واحد يجي عندكم ولا الاطفال كما قلت لكم. وغادي نزيدو السكر، كاس العنبه ديال السكر، ان فيغ دو سكر لي في. اون فا ميلونجي. غادي نخلطو كلشي. كتجي هكا البنات. هيا عندي هنايا غرفيه ديال الفرينه. جي ان بول دو فارين. جو في راجوتي بوتيت ا بوتي لي في. غادي ندير الفرينه غير بشويه. نخلطو بهاد لا سباتول انا عندي. البنات غادي ندير الساشي ديال الخميره، الساشي دو لوفور. عندي هنا 7 ديال الغرام ديال الخميره. غادي نزيد لا فارين. غادي البنات جو راجوتي لا فارين.
البنات تخلطوا غير بهذه، مازال ما ديروا اليدين. on va mélanger avec la spatule. les mains ça sera pour plus tard ان شاء الله. ورانا درت الفران ديالي كيسخن 170 درجه. j'ai mis le four à préchauffer à 170 degrés les filles. comme ça من نساليو لاباط ديالنا الفوغ يكون حامي ان شاء الله. غادي نزيدو الفرينه كامله ديالنا. والبنات دابا غادي نبدي ندير يديا. maintenant je vais commencer à ramasser la pâte avec les mains. غادي نجمعها بيديا. بون البنات انا العجينه ديالي هي عاد مازال ما تجمعت لي. غادي نزيد الفرينه. المهم نتوما شوفوا الفارين خاصها تكون ديك العجينه المهم خاصها تنجمع لكم. انا غادي نزيد الفرينه. je vais rajouter de la farine parce que la pâte elle est pas encore comme je veux. وغادي نزيد الفرينه الى تخص. بون البنات العجينه ديالي كتجي بحال هكا. لا بات elle est devenue comme ça. elle colle un tout petit peu mais ça va, c'est comme ça que je lave la pâte. وغادي ندير زويته في يدي. هنايا شديت الصني درت فيه البابي كويسون وغادي نديرو البنات. شديت العجينه كوم سا لا بات. je vais faire comme ça هكذا وغادي نحطوها في الصني ديالنا. ديروا ان بو دويل دون لي مان لي في بور با كو لا بات الكول. ديروا شويه ديال الزويته في يديكم باش لا بات ما تلصق لكمش وديروا بحال هكا ونحطوها في الصني. البنات الغاليت ديالي ها هو ساليتو. لي في لي غاليت جو لي زي فيني. j'ai rempli le premier plateau. après il me reste encore de la pâte. هنايا عندي صفر ديال البيضه زدت معاها ضربت معاه الكاكاو. j'ai un jaune d'œuf et j'ai rajouté du cacao. je vais prendre bon les filles, j'ai pris mon pinceau. غادي ندير بحال هكذا. هكا بالكاكاو كيجي واعر البنات. المهم البنات تابعوا. مزلات كاع الكاكاو هنا في البلاطو. دابا غادي نشد اون فورشيت لي فيه وغادي ندير بحال هكا. نتوما ديروا الديسان اللي بغيتو ديروا البنات. انا كيعجبني هذا زوين. وغادي نكمل الغزالات. بعد ما ساليت الطياب ديال الكاليت ديالي كيجي هكا البنات. كيجي رائع. جربوه. خليو لي التعليق ديالكم في لي كومونتير. كيجي هشيش. دابا راه واعد حامي. عاد دابا خرجته من الفران. غادي نقسم الغزالات. الكاليت ديالنا ها هو قسمته. كيجي بحال هكذا. كيجي رائع البنات. جربوه. وإلا عجبكم هذا الفيديو زيدوا لنا لي لايك ودعمونا باش القناه ديالنا ان شاء الله تكبر ونزيدكم لي فيديو. ولا ما كنتوش مابونيو تابوناو وبارطاجيو. والسلام عليكم وبالصحه والراحه والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم البنات.